انا عايز اقول لكم ان ده بالنسبه لي حصاد موسم كارثي، حصاد موسم صفر، وحصاد اخطاء وترتيبات كلنا انا وانت عارفها. العواقب ايه اللي وصلت النادي الاهلي للاداء ده وللنتائج دي، وانك تخرج من كاس مصر، وانك تخرج من دوري ابطال افريقيا، وانك خسرت بطوله الدوري المصري؟ كلها حاجات باينه زي الشمس. بس مجلس اداره النادي الاهلي دايما هو اللي بيحاسب وبيدفعنا الثمن، علشان قرر ان يجيب مدرب لو مشيته اديله بقى عقده قبل ما يتم اول سيزون. ازاي؟ هل السروب ده كان بيدرب مانشستر يونايتد ولا برشلونه ولا ريال ولا الليفر؟ ده راجل كان بيبيع لب، راجل ما عندوش اي حاجه تدل ان هو مدرب كوره اصلا، غير انه اقرع وبيعمله اخضر ويحمل الجنسيه الدنماركيه. بس انا هنا جاي اقدم شويه رسائل. الرسائل دي كلها تحت سقف الظلم. الظلم ان انت قررت انك تظلم اللعيبه، ظلمت بعض اللعيبه في النادي الاهلي اللي بياخد له 10 مليون وجنبه واحد بياخد 60 و70 مليون. ازاي؟ هو انا مش بلعب في النادي الاهلي وده بيلعب في النادي الاهلي يبقى لازم نكون متساويين، او ده يبقى سابقني بدرجه بدرجتين، انما ما فيش فرق بيني وبينه سما وبين زي السماء والارض. فده الظلم. الظلم الثاني انك النادي الاهلي بدايته كانت معروفه انه قرر انه يتعامل مع النادي المصري وينسى دم الناس واللي ضحت بارواحهم من اجل النادي الاهلي، وكمان شويه الكتاكيت اللي بياكلوا في النادي الاهلي اللي كان مجلس الاداره كان بيعتمد عليهم في لجنه التخطيط ولجنه الاسكاونتنج، واللي في منهم في الاعلام، اللي بيسرب كل حاجه للاعلام، بيسرب كل حاجه للاعلام، وكل اخبار النادي الاهلي بقت مباحه للكل، عكس النادي الاهلي الاول كان بيشتغل بصمت. النادي الاهلي ما كنتش تعرف ان في لاعب النادي الاهلي بيمضيه غير ان هو بالتتش وبتصور. هل ده موجود دلوقتي؟ حرفيا لا. ما بلومش على ناس معينه، ولكن بلوم على مجلس الاداره بالكامل، لانه كل الحاجات دي مسؤوليته انه يعرف لي انه مين اللي بيسرب الاخبار بتاع النادي الاهلي ولاعيبه النادي الاهلي وعقود اللعيبه ومشاكل اوضه اللبس مين، وازاي، وان النادي الاهلي ما حاسبتش الناس اللي جابت ياس رب، وانه ما ينفعش يمشيه غير لما يتم اول سيزون الا اديله عقده بالكامل. ما تمشيه، غوره بده يا سيدي، غوره واديله 3 شهور زي ما معظم المدربين ما بتعمل. اتفرج، عبده كنت مشيت ياس رب من بدري كان زمانك ممكن قدرت تاخد دوري ابطال افريقيا، ان هي جوائزها 7 مليون دولار، وانك قدرت تاخد كاس مصر، وقدرت تلعب سوبر افريقي، وقدرت ان انت تروح بعد كده من دوري ابطال افريقيا تروح بطوله انتر كونتيننتال، وتروح كاس العالم بعد 4 سنين. قررت تدي للمدرب 100 مليون وتمشيه، انت خسرت قصاده حوالي مليار جنيه. بس كل الحاجات دي تحت بند الظلم. النادي الاهلي السنه دي لو كان في عدل زي السنين اللي فاتوا، الاهلي ما كانش خسر البطولات ولا كنا عملنا الاداء ده. النهارده انت بتيجي تلعب بترص شطرنج ارضيه الملعب، بتلعب وهي بركتها. نفسي اشوف 1 2 كره من العمق، كره من الاطراف، الكوره اللي بتتلعب من اشرف بن شرقي اللي اتلغى تسلل، وانا مش عارف ازاي ده تسلل اصلا، واللي بيرسم الخط ده انا مش عارف. جبنا مصري ما هو عاجب، جبنا اجنبي ما هو عاجب، هو الدوري احنا ما نستحقوش مهما نعمل. بس الحقيقه ان النادي الاهلي والله هيرجع، والنادي الاهلي والله لا يرجع وهيرجع، وهيعوضنا عن كل الشعور وكل مباراه اتفرجت عليها للنادي الاهلي، والاهلي هيعوضني. لان انا متاكد ان النادي الاهلي في اوقات كتير جدا ما كنتش مستني منه الواو وخط الواو والسين والعين والجيم، وعطاني كل حاجه وجاب لي بطولات كبيره جدا ووصلني العالميه. والنادي الاهلي اللي دايما رافع اسم مصر
هو الوحيد اللي مشرف القاره الافريقيه، هو اكثر فريق حصل على البطوله الافريقيه، هو اكثر فريق حصل على بطوله كاس مصر وكاس السوبر كل البطولات. انا النادي الاهلي لو قعد في بيته 15 سنه محدش عارف يسبقني، بس انا ما اتعودتش. انا كنادي الاهلي ما اتعودتش على ده. انا كمشجع للنادي الاهلي ما اتعودتش من يوم ما شجعت النادي الاهلي 2005 و2006 وتبتدي تتفرج تلاقي جون ابو تريكه في الصفاقسي يجيب لك البطوله وتروح كاس العالم للانديه وتلعب مع كلوب امريكا. موضوع كبير. مع الاهلي على الحلوه والمره، مع الاهلي في اي وضع واي كان، بس النادي الاهلي لابد انه في تطوير. في ناس كتير جدا لازم تمشي، ما نلومش اللوم كله على اللعيبه جزء بسيط، ولكن اللوم الاكبر على مجلس الاداره وعلى الجهاز الفني. وعايز الوم انه مجلس الاداره بالكامل هو اللي يستحمل قراره بانه يجيب يصرف بعد ما انا كنت ماشي بخطه ثابته انك تجيب لي فايلر وشوفنا الاداء والنتائج، وبعد كده جبت لي موسيماني وجبت لي كولر ورحت تجيب لي سروب. ازاي اطلع 10 درجات وتنزلهم لي مره واحده؟ حرام، وده ما يرضيش، يعني ده ما يرضيش حد. وانك السكواد مع سروب قد اللي كان مع فايلر او موسيماني مرتين ثلاثه، يعني ازاي؟ والواحد محروق دمه الحقيقه. بس الحقيقه انا اتمنى ان الدوري يكون زملكاوي، مش عشان انا حاجه، بس انا مش عايز بيراميدز ياخد الدوري، يعني مش عايز بيراميدز ياخد الدوري. ممكن اقول لك مش فارقه معايا، بس انا ما اقدرش انه او اقول ان نادي بيراميدز انا عايز يفوز بالبطوله. انا بيراميدز ده عدوي اللدود، الزمالك مش عدوي، الزمالك غريمي في بيني وبينه منافس، انا ما اقدرش استغنى عنه يا زمالك، انا ما اقدرش استغنى عنك. انما بيراميدز في 60 دقيقه ملوش عازه، سنه سنتين الاستثمار هيختفي، هيروح في السكه اللي يروح ما يرجعش. انما الزمالك انت اللي باقي لي، انت اللي باقي لي، انا اللي بحفل عليك وتحفل عليا وتكسبني واكسبك ونضحك ونهزر، كلنا هي الحياه كده. ان شاء الله الدوري زملكاوي بعد ما احنا خسرنا الدوري. انا ما بتمناش الزمالك انه يفوز باي حاجه، بس انا اتمنى الزمالك يفوز علشان بيراميدز ما ياخدش اي بطوله. سلام.